قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه الكريم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. والقائل: وأما بنعمة ربك فحدث. ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطاهرين الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رئيس الحفل المبجل، ضيفنا الغالي، أصحاب الفضيلة العلماء، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا اليوم المبارك، يوم الثلاثاء الموافق 2 من شهر صفر سنة 1444 من الهجرة النبوية، يسعدنا أن نقدم لكم الحلقة الثانية من حلقات برنامج الدورة التأهيلية للدعاة والأئمة والخطباء، التي نظمها الملحق الديني بسفارة المملكة العربية السعودية بنيو دلهي الهند، بالتعاون مع كلية اللغة العربية والدراسات الإسلامية بالجامعة المحمدية بمنصورة ماليغاو مهاراشترا الهند برحابها. فخير ما نستهل به هذه الحلقة آيات من القرآن الكريم يتلوها الطالب مصباح الرحمن صلاح الدين في السنة الأولى من الثانوية العليا في كلية اللغة العربية والدراسات الإسلامية، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل
القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. السلام عليكم. حقا إن للقرآن لحلاوة وإن عليه لطلاوة وإن أعلاه لمسبر وإن أسفله لمطلق وإنه يعلو ولا يطلق